ما قلت شيء. ترى هيا سلفني شوية عقل. ربي قال سبحانه وتعالى وليس البر، زاد كمل، ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، نحيها نسام مخك، مش هذاك البر. وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. ترى نعاودوها شوي. قال تعالى وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها. ايش معنى الكلام هذا؟ شنو البر هنا؟ البر لهنا ايش يعلمك سيدي؟ يعلمك منطق الأشياء، لا لوجيك، مش السلوك برك، منطق الأشياء. أنت عندك دار عندها باب أمامي وباب خلفي ونافذة. خلينا حديثنا قياس. عندنا دار وعندك باب من قدام على الكياس وعندك باب من تالي ورا الجيران وعندك شباك. أنت كان تكون صادق النية منين تدخل؟ هاكم انتم قلتوها خاطي خوك. ها؟ ايوه، واللي يحب يدخل من الباب الخلفي. شو القرآن، شو الروعة القرآنية. ريت شفت؟ وهذم اللي وخلي يسمعوا وخلي يقولوها وخلي كان تعجبهم وان شاء الله ما تعجبهم. وهذم السياسيين على بعضهم يدخلوا منين؟ نقص استفهام، نقص استفهام. ماذا؟ قال والله مع لا اله الا الله محمد رسول الله ما عندي صاحب. منين دخلت؟ ترد بالك. إذا دخلت من باب الكبير منين واحدة منين دخلت تخرج خير لك. ما كانش التاريخ يوريك منين تخرج. مجاز الصراط المستقيم. ايوه ولهذا ايش يعلمنا البر؟ يعلمنا منطق الاشياء. منطق الاشياء يا اخي. القرآن يعلم فينا في الباب لا بيه باب ما فيهاش باب والشباك وباب التيلي. وين ربي يعتني بالباب القدامي وباب التيلي؟ لا، علاش؟ حكمة تربوية. مين نعرفوا الموضوع هذا؟ رد بالك. منطق الاشياء مين تكسبه انت؟ منطق الاشياء باش تفهم الدين، باش تفهم الاخلاق، باش تفهم المعاملات، باش تفهم العبادات. ما لا منطق تدخل له منطق الاصول. أنا الأصول يسمى أصول الفقه، علم اسمه أصول الفقه. مش هكا ظهر لي، مش سيدي قال لي، مش سيدي الشيخ عمل لي، لا، علم تقراه، علم أصول الفقه. هل علم أصول الفقه فينه في تونس؟ لا وجع لي كان تلقاه أساتذة جامعة الزيتونية قد باش تنتدب من مصر. علاش؟ خاطر في تونس 4 كعبات وقريب يمشيو عند ربي باقي يستر عليهم وربي يشد فيها انفاسيون. اذا شولا مال هالعلم هذا قريب ينقرض. ريت كيفاش مالا هالبر هذايا. شنو الحكايه نتاعو؟ هو مقوم اخلاقي تربوي عقدي يتميز بصفه وميزه هي ضمان التأكد من شنو؟ من ماهية صدقي في أي مقوم تزرعه. هذه الخلاصة نتاعو. احنا شعتتنا كيفاش نختموا موضوعنا، أن نهزوا الموضوع بكله ونحطوه قدام شكون؟ قدام سيدنا. صحيت يا سيدي، هذه محلاك نحطوه قدام سيدنا صلى الله عليه وسلم. هذا شفنا البر وشفنا معناه وشفنا تعريفه المفهومي وشفنا آليته اللي هي تحقيق الاستخلاف وشفنا منطقيته للأشياء وشفنا كيفاش ندخلوا على كل جوانب الحياة فينا. أكثر من هكا ما احنا شو موضوعنا؟ هو شو اسمه الموضوع بتاعنا؟ البر. كي نطرحوا السؤال ونقولوا ما هو أبر البر؟ أبر البر، قال هذا السؤال وشكون يطرحه؟ كان إنسان عنده جرأة
وعنده شجاعة باش يبحث عليه. وشكون باش يجاوبك عليه؟ شكون اللي بيعلمنا؟ وشكون مربينا؟ وشكون مرجعيتنا وقايدنا؟ نبينا محمد. واضح؟ شوف الحديث الروعة اللي فيه عن ابن عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أبر البر، مش البر، أبر البر، إن أبر البر أن يصل الرجل ود أبيه. إيش معناها؟ إن أبر البر أن يصل، صلة الرحم، قول أنت، يتقارب يتواصل، أن يصل الرجل ود أبيه. صاحبوه، مش صاحبوه، اللي بوه يحبه برشا، يحبوا برشا، وبوه توفى تحت التراب وصاحبوه مازال حي. انت كي تمشي تبره، ايش معناتها تبره؟ مش تبر بوك وامك، تبر صاحب بوك. شو الاسلام شي يعلمك؟ شو ان تطيعوه تهتدوا. انت كلام شكون تسمع؟ انت كلام شكون تطيع؟ امك وابوك وتبرهم، صحيح ولا لا؟ لا، تبر حتى صاحب بوك. ايش معنى هذا؟ يعني بعد النظر فاش في التربيه والتواصل والانضباط والقيم الاخلاقيه. مع شكون تكون متربي انت؟ مش مع ابوك برك، مش مع امك، مع حتى صاحب بوك تكون معاه متربي كيما بوك واكثر. ايش معنى هذا؟ ايش معنى هذا؟ يعني انا كيفاش لازم نتعامل معاه؟ بتربيه ولا مش بتربيه؟ باكثر من التربيه. كيفاش نتعامل معاه مهما كنت؟ باكثر من التربيه واكثر من الاستقامه. ان ابر البر أن يصل الرجل ود أبيه. وهل يتصف بها الصفة هذه؟ شي يسميوه في أخلاقنا التونسية، شي يسميوه ولد شنو؟ شي يعيطوا له، شي يقولوا له ولد شنو؟ ولد يرحم. يا ولدي ما أروعكم، يسمى ولد أصل. ولد أصل، ولد أصل، اللي عنده أصل، اللي عنده أصل كيفاش يتصرف، اللي عنده أصل وعنده تربية وعنده دين وعنده عبادات وعنده اخلاق ويعرف كيفاش يتعامل معاملات، كيفاش يتعامل مع غيره، بالاقصاء، بالسب، بالتخوين، بالتكفير، بالضرب، بالعياط، بالصيح، كيفاش يتعامل معاه. المؤمن اليف مألوف، ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف. الامضاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بعد إذنكم قداش مازال 16 إيه دريج. تفضل سيدي تفضل. أي البقرة من ما بين 177 حتى 189. أي شكون؟ نختموا مالا نرتاحوا شوي نختموا. وينو كي سيدي علي؟ سيدي أحمد موجود. وينك يا سيدي أحمد؟ معاقب سيدي أحمد، معاك. خليت عليه بقعة، اغصب بقعتك هاك تخليها بخوك. ما باهي. وينو سيدي علي؟ هاي يا سيدي علي ما جبتناش بها توحل فيك انت. باهي. هاي يا سيدي احمد خلينا نسمعوك، اخت منا وادعينا يا سيدي. شكون مرحبا. هاي يا سيدي احمد. تواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك.
نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.